مرحبا مرة تانية. عنوان الفيديو تبعي اليوم الطبل بالشرق والعرس بالغرب. ما بعرف يعني انه امبارح كان في قصف من الازرق على جنوب سوريا بدرعا، اهلنا والسوريين بدرعا. القصف ادى الى قتلى وشهداء يعني وجرحى. الوضع كان كتير صعب امبارح بدرعا. ما بعرف شو القصة. الله يرحم الشهداء جميعا. نحن السوريين كلياتنا دمنا واحد ودمنا سوري. بنتمنى السلامة والأمان للجميع. بس يعني إني ما فهمت يعني إنه ليه ما حدا صرح، ما حدا حكي، ما حدا ندد، ما حدا، كأنه يعني مرق الموضوع هيك مرور الكرام. يعني لا، ما حدا بيهمه. يعني حتى احتفاظ بحق الرد يا أخي، معلش قبلاني نسمع كلمة الاحتفاظ بحق الرد، بس لا عاد في رد ولا عاد في احتفاظ بحق الرد ولا عاد في. نحن مغمضين عيوننا، مو شايفين شي ولا سمعانين شي. نحن مو هون، سمعان مو هون. هلا أما العرس فبالداخل وعلى الحدود السورية، بالساحل السوري على الحدود السورية اللبنانية، الضرب شغال، الحرب شغالة، القتل شغال، ما زالت الحالات القتل شغالة بالساحل السوري. ما زال الضرب كتير، وفاتحين جبهة بجنوب الحدود اللبنانية، عم يتم تهجير الناس اللي قاطنين هنيك سوريين أو لبنانيين، يعني لأنه معظم القرى اللي على حدود لبنان فيها سورية، يعني مو بس فيها لبنانية، فيها سوريين. فأنا ما بعرف ليه نحن يعني إنه نحن الله يعني هيك أعمى بصرنا وبصيرتنا. يعني ما بعرف يعني إنه شو القصة، ليش ما أنا شايفين، ليش ما أنا عم نعرف نميز مين العدو ومين الصديق. هلا بجوز في ناس يقولوا لا، الأولويات إنه يقلبوا العكس يعني، بس إنه يعني إنه اللي جوا هن الأعداء واللي على الحدود هن الأعداء الأشقاء، والخارجي هو الصديق. بجوز هن هيك شايفين القصة، أو مصالح بتحكم إنه يكونوا مع الخارجي أصدقاء والداخل هو العدو، فبيقتلوه بيحاربوه حتى لو بيكون أخ أو صديق أو شقيق. بس الشمس ما بتتخبى بغربال، والحقيقة واضحة. بالنهاية يا رب السلام والأمان للأشقاء اللبنانية وللسوريين جميعا بكل مكان، بدرعا، بالساحل، بحمص، بالرقة، بالسويدة، بحما، بحلب، بإدلب، بكل مكان. السلام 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 لكل العالم أجمع، للإنسانية جمعاء وللسوريين بالتأكيد، أهلي في بلدي سوريا خاصة. كونوا بخير. وشوف الفيديو هلا بدرعا شو صار، وعلى الحدود اللبنانية شو عم يصير، وبالداخل السوري شو عم يصير. خلونا نتناقش مين العدو ومين الصديق، ورح من خلال تعليقاتكم رح نعرف نحن طريقة التفكير وين أخذين سوريا، لوين أخذين سوريا. كونوا بخير. خلوا السيارة تطلع فور شباب، يلا طلع طلع يا شباب، طريق يا شباب، لا تكذبون بس انتوا بالله. بس تمام تمام تمام. جيب المصحف والقران والشريف واللي بدك اياه لاحلف لك. وحياة المصحف قاعد ببيتي، ما الي ما ما الي ما الي حيل ما اطلع برا. وين تليفونك؟ علوي يا حبيبي، وين تليفونك؟ وين تليفونك؟ وين تليفونك؟ مين اخذ تليفونك؟ اخر معمر الله بيت. مين اخذ تليفونك؟ ايديك ايديك بس حتى بصير بيديك. بس شوي اوفسايد. وين وين تليفوناتهم؟ لا تحلف، لا تحلف بالله. شوي يا جدتونا. والله العظيم ما سامحناكم يا كلاب، عندان. ما سامحناكم يا عصاب. شهداء يا اخوان، ما سامحناكم. شهداء يا اخوان، يا عصاب. قوموا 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 يلا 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 يلا. لا معلش معلش، ليش لا؟ سعيد لا لا هدول لعلي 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 لعلي. لك يلا لعلي لك يلا. روح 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 روح. لك لك الخنزير الشر. خل احبس هالجثه ما تطلع روحه. يا عم شو هذا؟ يلا اتركون، يلا على غيرهم. ليك دم الكلاب. يا سعيد. شايف، شايفين دم؟ الله لا يرحمكم، الله لا يرحمكم.